ها؟ بكرة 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 راح أنزل فيديو نحتفل بال100,000 أنا وياكم ونفيع. ان شاء الله بنوصل لمليون. مش غلط. انزل انت، مش هطلعك. ايوه بكره بكره رح انزل فيديو نحتفل بال100,000 انا وياك ونعمل عمايلنا هون على التيك توك، ماشي؟ بس كبسولنا على الشاشه هسه ومنا الطيبه. ولا ايش اسمك؟ ايش التم؟ مش اسمك التم؟ بعدين يعني شو بدك، ما شو بدك احلى من اسم التم؟ صير يحكوا التم راح، التم اجا، التم نزل على الحارة. شو بدك احلى من هيك؟ إذا تميمي اسمه، لا التم، قال اسمك التم، من هون راح اسمك التم. التم راح، التم نزل، التم نايم. ماشي ماشي خلاص اقتنعت؟ خلاص اسمك التم زي ما بقول لك، رد علي. ماشي اتفقنا؟ اتفقنا يا غالي؟ شو يا زلمة اتفقنا ولا ايش؟ شو؟ ايش التم؟ وينك؟ ايه التم راح خلاص. ولكم مرة في حينا زارنا فيل صغير بلطف قال لنا والله يا زلمة ما بيصير. والله شكله الناس كلها طشة ولا حدا قاعد على التيك توك غيرنا انا وياكو. والله شكله فيش اللي انا وياكو على التيك توك، كل الناس طشة، كلها عند الحلاقين، كلها عند الحلاقين، كلها بتلاقيها عند الحلاقين. كلها بتلاقيها هسه قاعدة عند الحلاقين منشورين نشر، او بزبطوا نسوان في الاسواق. دايرين يزبطوا نسوان في الاسواق. دولت نسوان التجمع. طب كويس، بلا نشوف هاي. هلا. السلام عليكم. هلا وعليكم السلام ورحمة الله. أنا في نظاراتها. شو فيه؟ شو فيه؟ لا جد شو فيه؟ شو هيك يعني؟ جد شو فيه؟ الداشر كيف يا حبيبي؟ جد شو فيه؟ مين هاي اللي طلعت لنا؟ بسرعة قبل أن يأتي خلف. يأتي خلف. كينج أنا زعلان منك أصلا. كينج أنا زعلان منك، أنا زعلان. وين طاقيتي ونضاراتي؟ طاقيتي ونضاراتي وينهم؟ هاي كينج وينهم؟ هم؟ وينه؟ بلكو هذا يا مشرفين، بلكو هذا اللي بيقول block ومش block، هذا بلكو بوجهه. وينه؟ لك وينه؟ هاي الخيانة. بعت لي الكرشات. ابعت لي، ابعت لي الكرشات، ابعت لي الكرشات. بنمون عليك في الكرشه، ابعت لي الكرشات، ابعت لي الكرشات. ها الكرشات ماشي، ابعت لي والفوارغ كمان، الكرشات والفوارغ ابعت لي اياهم. كرشات ومنظفات تبعتهم، خلص زيك الامور طيبة. في حد باكل كرشات وفوارغ يا زلمة؟ انا بعض الخروف من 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 دينه، بعض الخروف. رفاعي تم الانضمام الى البث، نور تم الانضمام الى البث. شو بتساووا انتوا التنين برا البث؟ وين باقيين طشين؟ وإذا بدك بنعزمك عند ابو موسى بوسط البلد. زهقانو يا اخوي، ركب طابق. ركب علي الطابق في ال live يا شباب، ركبوا علي الضمون بال live. أمورنا طيبة. في مجال اشوفك وانا شو قاعد بساوي يعني؟ معك بتتفرج علي قاعد. ركب الطابق الفيسة. كيف اوصل لك الكرشات؟ ما انت بتردش على حدا يا زي. اذا انت صدقت عن جد بدي كرشات، ولك بمزح معك. انت صدقت عن جد انه انا بدي كرشات؟ مجنون انت ولك بمزح معك انا. ايه انت عن جد لسه بمزح معك ولك. اي okay. يعني ما كنتش بدك حوت هذيك المرة؟ طب تعال هاتوا هسه هينا فيها، تعال هينا فيها، تعال تعال هينا فيها، تعال لو تعال هينا فيها. في مجال اشوفك بالاردن يا نلتقي فيك لاني بحبك. من وين انت؟ يسلم نقطة، من وين انت؟ من وين انت؟ من وين انت؟ بده نص ساعة ليحكي من وين هو. خلاص okay. لا جد يعني يا زي فكها شوي مع المعجبين، اتواصل معهم. إذا ما بحكي مع الكل يا زلمة عادي، إذا والله بحكي مع الكل بحكي أنا. مع الكل أنا بحكي. يا أخوي مخيم الحسين يرحب بك، تعال شوفنا هنا في الحسين. مخيم الحسين يرحب بك يا أخوي. مخيم الحسين يرحب بزواره الكرام يا غالي. مين هاي؟ والله خنشوف مين هاي. السلام عليكم. عليكم السلام. ازيك عامل ايه؟ الحمد لله تمام، كيف حالك؟ الحمد لله. شو اخبارك؟ من وين انت؟ انا من مصر. كفو احكام؟ اه ان شاء الله. انت كفو احكام؟ اه. على قديش الحكم؟ على 2000. ماشي يا بسمة. ماشي يا زومبي. الحكم على 2000 حارة. حدا حكى 2500؟ يا جماعة تكبيس تكبيس عشان ده واثق من نفسه. اه واثق من نفسي. انت منين بقى؟ من الاردن. من الاردن. ماشي يا زلمة. قديش عمرك يا بسملة؟ هتطلع لي بطاقة ولا ايه؟ بدنا نطلع لك جواز، بدنا نطلع لك باسبورت. باسبورت. عندي 19 سنة. جماعة تكبيس، يلا تكبيس تكبيس. بتحس اني فاتح live من نويبع على شوابكه، قاعد بنويبع فاتح live انا. جماعة الكبسة على الشاشة، كبسنا على الشاشة حارتي. شكله واثق من نفسه، عيب عليك. جماعة تكبيس، يلا تكبيس. هاي ال double فتح حارة حارة، ال double فتح، ها فتح ال double حارة. ثلاث وردات. جماعة ثلاث وردات انت وياه. ثلاث ورود، ثلاث ورود، ثلاث ورود، ثلاث وردات يا ولاد حارتي. هاي واحدة. يلا وردتين بسرعة، وردتين. كمان وردتين نشوف. تسلم لي. يلا فاضل وردة بسرعة، وردة بسرعة. كمان تنتين حارة. وردة يا جماعة، يلا عشان نفتح ال double. هاي تنتين وهاي ثلاثة، هيك امورنا طيبة. okay نفتح ال double. جماعة جيبوا لي الجولة، ال double معنا، ال double معنا يا حارة. هاتوا لنا اياه، لك بدنا اياها للجولة. ال double، ال double فين؟ يلا قول يا رب رفاعي. بلش اخوي يا عصام يا نمر، بلش حبيبي. يا جماعة تكبيس، تكبيس و share، تكبيس و share. يلا قول يا رب. ايوه هيك بدي اياك من اولها، رشقني في المصاري رشق. هيك امورنا طيبه، أو 1000 زيها برضه، بس هيك الامور طيبه على الجامد. من نفسه قوي. امورنا طيبه يا غالي. تكبيس و share، تكبيس و share، تكبيس. يا حبيبي مش هيك اللي بشير ال live يا حبيبي، ولا غير مشرفين اكتبوا لي اياه هذا. مش هيك اللي بشير ال live يا حبيبي، بدنا نشوف كومنتات العالم احنا. كفو عليك يا رفاعي. وقال لك ناصر الدسوقي وصل، تعال زلمتي. جماعة اعملوا follow للرفاعي، هيو اعملوا له follow، فلولوا لي اياه، ضيفوه، ضيفوا الداعمين. ها احنا حننفخك، احنا حننفخك. لما الجولة تخلص، لما الجولة تخلص بتكلم. حننفخك. لما الجولة تخلص بتكلم. انا بفرجيك يا بسنت. مينا، مينا تعالى يا فهد. اكلنا كف كانه. يا فهد، يا فهد، يا فهد، فهد لدينا لا خوف علينا. ايش هو فهد؟ احنا هننفخك. فهد هنداوي، يا هنداوي وينك يا هند مغاوري؟ وينك؟ تعال. كنت فاكراك مش رفاعي فرجيه الصح، رفاعي فرجي لي يا الصح. بدنا نخليه يفقع تحيات لامريكا هسه. لما بيظهر ياخد ده اللي يقعدوا يجيبوا الارض، عارف؟ بدنا نخليه يفقع تحيات لامريكا هسه، عنا لابو ظبي توصل التحيات للخليج الليله. أوبا أوبا. كفو عليك يا رفاعي ولك زلمتي. يلا تكبيس، تكبيس، تكبيس. ده احنا حننفخك. انتوا ما تقدروش علينا يا بابا، ده احنا ده احنا حننفخك. رفاعي خش علي في الثقيله يا اخوي، خش علي في الكبيره. ارمي لك، ارمي لك برج، برج خليفه. ده يا فهودي، ده انا اللي هنفخك، مش انت كفو احكام. بقول لك سمكه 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 سمكه. لا خوف علينا. ايش هو؟ طب اطلع شو راح يصير هسه. خش علي في الحوت يا غالي، الله يرضى عليك، محمر هيك وعليه بهارات ومايونيز. جحفلونا، جحفلونا، هيك احنا الجحفل. ايه وين راحت؟ انا ايدي هيها، هاي ايدي انا، وين راحت؟ ركبوا الضمون علينا في اخر ركبوا علينا الضمون اخر الجولة. ركبوا الضمون علينا باخر الجولة. عاد حرام كانت زاكي. احط لك اياها في خبزة، احط لك اياها في خبزة. والله الرفاعي نفخها. اذا بدكم الصح، بدكم الصح، بدكم الصح، والله الرفاعي نفخها، هم جحفلون الجحفل. إذا بدكم الصح يعني نفخها على الكامل رفاعي، هذا الصح يعني. هم جابونا جحفلة بس فقط لا غير. خلاها تعيش دقيقة وهي مرتعبة حرفيا. هذا اللي صار فعليا. فعليا. على كردية منورة. مرة في حينا ولا يا اخوان جيبوا لنا ال Target هذا 20 كاس نسكافيه. بدكم نسكافيه؟ تحبوا تشربوا نسكافيه انتو؟ انت اشرب نسكافيه انت وياه. عندها واحد خليجي من بو متعب، من بو متعب يا اخوي، اللي عندها ال range حقتها، رمالها ال range حقتها في ال live. كفى عليك يا ايش اسمه؟ معتصم. جيبوا لنا ال Target هذا يا اخوان، يا اخوان جيبوا لنا ال Target هذا 20 كاس نسكافيه، خلينا نوزع على ال live انا والشباب. يلا جيبوا لنا ال Target هذا، يلا اولاد حارتي، يلا guys. كفى عليك يا معتصم، بدك تجيب ال Target؟ بدك تحرجني وتجيب ال Target؟ معتصم، معتصم، بدك تجيب لي ال Target يا معتصم؟ وانت عن امبارح زلمة لسه السهرة بأولها يا رفاعي، السهرة بأول عملت لها unfollow يا شوابكة. عملت لها unfollow يا اخوي. يلا ليرة نظافة، كل واحد 10 ورداته في ايده مستحقات live هاي. يلا يلا ليرة نظافة، يلا ليرة نظافة، يلا كل واحد 10 وردات. بكرة زيارات الصبح. يلا ليرة نظافة، كل واحد 10 ورداته في ايده. يلا شوف هاي ستيفي اجا. يلا يلا ليرة نظافة، كل واحد 10 ورداته في ايده، بسرعة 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 يا شاويش ال live، سجل لي اساميهم اللي بيبعتوا ليرة نظافة. هاي العقيد واحد شكله دفع ليرة 30 اللي معاه شكلهم. يلا ليرة نظافة، ليرة نظافة، ليرة نظافة. وهي معتصم كمان، هاي الامور الطيبة، سجل لي معتصم والعقيد. يلا ليرة نظافة يا ولاد حاتم، منور عبادي. ايوه شاويش ال live، سجل لي اساميهم اللي بيبعتوا 10 وردات. سجل لي اساميهم يا غالي. يلا ليرة نظافة، شوف كبسلنا على الشاشة. حبيبي ابو عباد. مين هاي؟ والله خلينا نشوف هاي. مزبوط. مرحبا. هلا رجعنا. كيفك؟ الحمد لله تمام، كيف حالك؟ ماشي الحال، وانت؟ من وين انت الله حياك؟ من لبنان. اهلا وسهلا فيك. ميرسي. بدنا نفوز عليك ونغلبك ونحكم ونحكم. أنا ما بعمل أحكام. ليش؟ ما بحب. يلا من هون لهون. ايش يعني هيك؟ يعني لا بلا أحكام، بس إنه رح فوز عليك. بدك تنصبي علينا يا رجينا؟ انصب عليك؟ لا. تنصبي علينا يا رجينا، هيك وصلت فيك تنصبي علينا كمان؟ أدعي عليكي بيوم عرفة، أدعي عليكي. ليش بدك تدعي علي؟ أدعي عليكي، هس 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 أدعي عليكي. إذا دعيت علي شو بصير؟ الله ما رح يتقبل دعوتك. مين قال لك؟ أنا دعوتي والقبر. أنا لسعتي لسعتي والمقبرة. ما بيتقبلها. وليش أنت من وين بتعرف إنه بيقبل ولا بيقبلش؟ لأنه دعوتك ما إلها عازة، يعني عم تدعي علي لأنه ما بقبل أحكام بتيك توك. يعني عندك مراسل في السماء الثانية ولا كيف يعني؟ مش فاهم أنا. والله يا رجال يعني بتعرف شغلة؟ أنت مشكلجية. أنت مشكلجية. أنت مشكلجية يا عم. بدك تلعب. تنزلي حدق على ايدها أكثر من يزن النمرود. دق على ايدها أكثر من ايد سلامة. والله العظيم يا زلمة. شوف يا زلمة. دق على ايدها اكثر ما يزن النمرود دق في حياته. مخرب ايدها فقع كم كامل. okay. okay وين كنا نحكي؟ بوكلش معاي انا عندي، بنزل عن ال guest برمي. ليش ما نلعب احكام يعني؟ نلعب احكام نتسلى. انضب يا ابو ساره، انت شفتك. انضب يا ابو ساره، شفتك. اشتقت لساره. انضب يا ابو ساره. فوت جولة عندي. okay ماشي. ها هاي جولة يا عقيل، دقيقة شوي. تعذر الاتصال بالمضيف، دقيقة. طالعين جولات، طالعين جولات اللي عندي، طالعين جولات. دقيقة شو انتظر. في حينا زارنا فيل صغير. مين هاي؟ انزلي دقيقة يا عقيد، هسه بنفوت جولة. ها وها دقيقة هاي بعد. جولات. هلا يا زومبي. هلا هلا. صوت الاغاني عالي كثير. نزلته. وين عم نغني كنا والله، عم نهيص. طب هيصي. وين انت؟ ترجع. وين انت؟ من سوريا. شبك انا طلعت معك قبل بمرة. والله ناسي، بنسى قد ما بطلع مع ناس. نلعب احكام؟ إيه؟ يلا احكام وصلخ. احكام وصلخ كمان؟ ماشي. على قديش الحكم؟ 2000. طيب الحكم على 2000 يا عقيد. الحكم على 2000 يا جماعة، يلا شدوا. يلا يا غالي، الحكم على 2000 ولا احكام سلخ يا جماعة؟ الحكم على 2000 واحكام سلخ يا حارة. الحكم على 2000 واحكام سلخ. احكام فقع. كبسة على الشاشة. كبسوا كبسوا على الشاشة. لا على 2000، إذا على 2000، على 2000، على 2000. يلا إجراءاتكم ولاد حارتي. إجراءاتكم، إجراءاتكم. هاي فتح الدبل. طيب أثق فيك يعني؟ أثق فيك يعني؟ الحكم على 5000. يا أخي جيب 2000، أنا عم بقول لك. يلا يا عقيد ورجينا، شمر عن دراعك. ماشي يا غالي. شم يا اخوان، كمان وردتين، خلينا ناخذ الدبل. كمان وردتين، كمان وردة، كمان وردة، كمان وردة، كمان وردة، كمان وردة، بسرعة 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 بسرعة، كمان وردة بسرعة يا اخوان، وردة سريع سريع. اوف. يلا يا عقيد تفضل اخوي. ومرة في حينا زارنا فيل صغير بلطف قال لنا. والله يا زلمة ما لا قبل شوي فتحت يا user. الاحكام سلخ، ها ديروا بالكم نخسر. احكام سلخ وشكلها ميس كفو احكام، يعني هي طلبت قالت احكام سلخ. صدق لي خليها تنزل درج العمارة تطلع 20 مرة هسه. خليها تلعب رياضة، إذا عندها كرش يسحل. إيه. واطلع شو؟ ايش هو يا مياس؟ انا طابق 13. احلى اشي، احنا بدنا ننحفك. يعني ان شاء الله اذا بدي انزل على الدرج وبطلع بيكون صار العيد بكره. احنا عمي بدنا ننحفك، احنا ما عندناش مشكلة، احنا بدنا اياك تنحفي اصلا عشان مرة صحتك. في احنا حينا بنحكي عشان صحتك. زارنا فيل لطيف برزق قال لنا ليس. جماعتي الحكم على 5000 احكام سلخ بعرض ازياء. منور يا عمار بركات. الحكم على 5000 احكام سلخ يا حارة. قديش اصبر يعني؟ ولا ما انا ولا ناجز انا. ايوه العقيد، ايوه ايوه ايوه. هو هنخسر، شدينا على حالنا، صرنا نص ساعة شدينا على حالنا. اوعوا نخسر لانه صار لنا نص ساعة شدينا على حالنا، بلاش ننقطع. مشرفين بلكنا يا الخليط هذا يا اخوان، المولينكس هذا بلكولية. بلكنا يا الخلاط هذا يا اخوان، المولينكس هذا بلكنا اياه. ولكم بلطف قال لنا. ايوه خلص okay. ايش عقيد؟ شو يا غالي؟ شو يا غالي؟ طلبت جولة، هي جبنا لك جولة. شو؟ ما علي من ايش؟ ضايل 20 ثانية. انا هذا اللي بدي افهمه، ما علي من ايش؟ دقيقة شوي، ما علي من ايش؟ وبلطف قال لنا. والله يا زلمة ما بيصير. مشرفين اي واحد بده يعمل فتنة زي هاد بلكولية. okay تجيب تردح لي. وانت 200 ما جبت، 200 ما جبت. طب ليش شمتاني فينا؟ لانك ضليت ساعة تهايط. ايش هو؟ صار لك ساعة بتهايط وانت 200 طيب ما جبت. عادي بنلعب كمان جولة، وين المشكلة؟ يلا يعني يعني متوقع يجيك مستوى مثلا؟ طبعا عندي مستوى أنا. وين مستواك؟ وينه؟ هسه بدي افرجيك وين المستوى. يلا شباب جيبوا له 2000. لك اهلين ابو طريق. هسه انا بدي افرجيك وين اهلين ابو طريق. الحكم على 2000 يا حارة. 2000 يلا. هسه بدي اشوف. بيقول لي شو 5000 وكنت 2000. واحد ضحك علينا، واحد ضحك علينا نسي. إيه. انت كل ما حدا قال لك كلمة بتصدق. ايوه هسه في اعداد الاموات. ميخائيل تحية من كرم الغزو. هسه هو في اعداد الاموات مقهور يعني من ال live عندي. ايش؟ ايه ولكم بين لطف قال لا لا وبهمي تجيني ما القى منك. جد عندها 6 بس وصار لها ساعة بتهت علينا، وكل اللي عندها 6 بتهاوش علينا قاعدة. ترى هي بتردح، هي أنا مش سامعها، هي قاعدة تردح، أنا متأكد تسب علينا. ترى أيام مباركة وبسامحش حدا، مكسور عليه حسناتنا. تمام عشان نكون عارفين يعني. والله يا اخوان ما هو عاجبني ال live. اسمعوا، اذا الجولة هاي ما فزناهاش فيش جولات لوجه الصبح، ما في جولات على الكامل، على الكامل فيش جولات. مزنوق حسنات. اذا الجولة هاي ما اخذناها فيش guest ات من هون لاسبوع. نكد عليكم واخليكم تقعدوا تعيفوا تعوفوا تعوفوا حالكم وانتم تتفرجوا علي، تعوفوا حالكم على الكامل، تصفنوا بوجهي ليل نهار فقط لا غير. بدي اشوف ردة فعلك على شو؟ ردة فعلي على شو؟ ثلاث وردات حرام. ردة فعلي على شو بالله؟ ها؟ ردة منورة عمار بركات. كمان وردة يا حارة، ضايل لنا وردة كمان. ممتاز. حكم على 2000 ال double معانا. الحكم على 2000 وال double معانا. بس هسه بدي الجولة. بدي افرجيها انه احنا عندنا مستوى. كنت اعمل فيك مقلب. جماعة بلكولي حضر. حضر حضر على السريع، حضر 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 حضر، مش كتم، حضر. ايوه جيبوا لي الجولة. ايوه حضر. خلص عرفوه المشرفين. اصلا نفرجيها ان احنا عندنا مستوى وبنحكم وبنعمل اللي بدنا اياه ونمريد كمان واسمع وفنجريه. كفو احلى عمار بركة. عمار بركات ده جوزك بنت خالي. خلص انتهى الموضوع، لا تناقشنيش عمار بركات، خلص ده جوزك بنت خالي، انت الموضوع منهي يعني اخوي. بس ديروا بالكم يجحفلونا، okay؟ عشان اورجيها على المستوى اللي هي بدها تشوفه. عشان تتبوأ في امريكا اليونانية. انت كنت تطلع علي والله ما يطيقوني. الاحكام سلخ يا اخوان، ها؟ الاحكام سلخ عادي يا با عمار بركات. الشرع حلل الاربعة يا اخوي، الشرع حلل الاربعة يا غالي. بس هيك ايش تتبطر على النعمة انت، ها؟ تتبطر على النعمة قاعد. اسمعوا ديروا بالكم يجحفلونا يا اخوان، okay؟ okay ديروا بالكم. جولة كاملة انا اسفه. غيره. الحكم الثاني تلعب حبلة 20 مرة. انت من كل عقلك عم تحكي؟ اه. يلا غيره. والحكم الثالث تنزلي من عندك معاك، بدنا ننزل معاك احنا. إيه؟ تنزلي وتطلعي درج العمارة 3 مرات. 3 مرات. هلا اول شيء انا لو بس طلعت من البيت راح يفصل النت. طيب. الدرج ما فيه نت. هلا يا جانك. طيب. إيه. الحكم الثالث. إيه. الحكم الثالث، الغرفة عندك فاضية؟ شلون يعني فاضية؟ يعني في عفش ولا فاضية؟ تقدر تلفي فيها ولا فاضية؟ لا في عفش. طب ما في عندك غرفة فاضية أو عفشة خفيف؟ طب اعطيني احكام معقولة يا زلمة، انت سكورك كمان 2000، يعني ما يا عمي تحقق 2000 احلامك. 2001 احنا متفقين. ما تحقق احلامك، يعني سكورك كله 2000. مياس احنا بنعرف انه انت كفو احكام. 2000 2001 يعني شو انزلي بالدرج وما... طيب غير يلا. 2000 2001 احنا متفقين الحكم على 2000. يلا هات. صح. طيب اي اعطي احكام تتنفذ. الحكم الاول قلت لك اياه، بتوقفي وجهك على الحيطة جولة كاملة هيك وبتحكي اسفه. لا هلا انا شوف، انا كاميرا ما بطلع كاملة. ما انت مش راح تبيني كاملة، ما انت هيك بس راح توقفي. ايه راح وقف، راح بس شو راح ما راح يبان يعني بان راس. انا بحكي لك الاحكام وانت اختاري، okay؟ طيب يلا okay. الحكم الثاني. ايه. تلعبي حبلة 20 مرة. ما عندي حبلة بالاساس. اعملي حالك بتلعبي حبلة. يلا. لا وانت واقفة مش وانت قاعدة. ونطي. إيه، ما انا ما نسمع صوت النص. ما بان غير راسي. لا الحكم الثالث. okay الحكم الثالث، بتجيبي كاسه بتحطي فيها زيت وبيض وخل وبتشربيها. لا عندي بيض ولا خل ولا زيت. والله العظيم ما عندي اصلا، لاني انا ما بطبخ بالبيت. طب ايش في عندك بصراحة بالله عليك بصلاة محمد؟ عندي هلا انا ما بطبخ بالبيت، عندي يمكن بطاطا، حبه بطاطا، عندي. ايش؟ مش سامع. بحكي لك عندي كرز، عندي بطاطاية، عندي شو كمان؟ بس هدول ما عندي، يعني انا لانه انا ما بطبخ بالبيت، فما عندي شو اسمه، عرفت؟ طب انا لقيت لك حكم. يلا استنى بس ظبط الاضاءة. انا لقيت لك حكم. افتح الجولة. استنى استنى بس ظبط الاضاءة تركي. طب يلا زبط الاضاءة. ايه ما عم تزبط، خلص بلا اضاءة. يلا. يلا. انا عندي هاي. حكم. انا عندك كاسات صح؟ كاسات؟ ايه عندي فناجين كاسات. كاس طقم، كاس طقم فناجين. ايه فناجين. صح؟ ايه يمكن عندي شي كم فنجان. احكي. شو بدنا نشرب قهوة بكرة الصبح؟ اعملوا هيك، اشربوا قهوة هيك. يلا دبري حالك. ليش بعلق؟ يلا خلص واحد، رضيان واحد. لا اثنين. واحد؟ اثنين. يا زلمة بشرفك أنا بشتغل طول الشهر. يلا. طول الشهر بنحت مثل شو اسمه، ومشان ايش يكسرون؟ دقيقة. وأنا مو دقيقة. جايني دقيقة. شيء. دقيقة دقيقة عشان يسامحها. خلص المتابعين، خلص المتابعين، المتابعين الجولة هاي عفوا عني. خلص يا نور تمام. اسمع اسمع، بكسر لك فنجان لا واحد. لا خلص، لا والله خلص، لا والله والله خلص، والله خلص، خلينا نلعب. خلص حصاني حصاني. بس هسه إذا فزنا رح نحكم. بس احكم أحكام معقولة. طيب بس إذا فزنا هسه بدنا نحكم. يلا احكم بس أحكام معقولة. شوف ماشي. أنا بحكي لك طلع أي حكم فيه إني أطلع على الكاميرا كلني ما بعمله. تمام؟ نطوط مدري شو كذا ما بعمل، من هلا بقول لك. خلص ما عليك، أنا عارف. كفو يا يزن. ولا يهمك، خلص ماشي خلص أحكام، خلص ما عليك. هسه خليها تاكل بطاطا ناشفة، والله فكرت فيه هسه بخليها هسه نفوز. ابو خريسات وانت بخير اخوي. هاتولنا هاتولنا الجولة يا اخوان، الحكم على 2000 اصلا والله تولع. لا امانة خلوه يحكمني. هسه هسه راح تولع يا اخوان، هاتولنا الجولة، الحكم على 2000 احكام سلخة ولا تحرفي. طيب لو انا فزت هاي الجولة بتنفذ حكم؟ طب ما انا معطيك حصانة. لا انت قلت لي مسامحة مو حصانة. قلت لك يا عمي حصانة. ماشي، اذا يا عمي اذا فزتي احكم علينا. طيب. اذا فزتي احكم علينا. هذا اذا فزتي احكمي علينا، okay؟ بس احنا ان فزنا هسه بدنا نحكم. يلا لو فزت احكم، okay. okay okay ماشي. سمعت الحكم على الفئة. لا احنا ابو بركات، خش على بالملايين يا غالي. عمار شو عندك؟ شو مشان؟ طبعا عمار بركات هذا جوز بنت خالي، انا مجوزه بنت خالي. طب تعال انا جوزك كمان بنت خالي. هذا سوقك ماشي يا عمار، انت سوقك انت الحريقه الايام. بس ما تضرب ضدي. اضرب اضرب في الكلاوي، اضرب في الكلية، اضرب في غزة، غزة عمار، عمار غزة، اضرب في الكلية دغري. امورنا طيبة. صارت بدها تتجوز عمار بنت خالها، شفت؟ بتغار منها. لا ما خالي احلى. ما بدنا نجوزه اصلا، ما بدنا. روح يلا اعمل اللي بدك اياه، يلا شو اصلا احنا حاجزينه من امبارح. خالي مكتبه على كمبيالات. حسيت ماسكين عليه شيء حتى الزلمة عم يضحك. لا لا لا، هو ابو نسب، سيبي ما تتدخليش، معلش تتدخليش، احنا عائلة ببعض. لا ما بضرب يا روكي. معلش معلش مياس تتدخليش، احنا عائلة ببعض، معلش تتدخليش. ولا كمان بدك تفوتي بين المرة وجوزها انت تضحشي حالك. خي اصطفل منك الو، اصطفل فخار يكسر بعضه. عمار قالت لنا اصطفلوا. لك كفو يا يزن، كفو كفو كفو. هسه بدنا جماعتي بسرعة بسرعة جيبوا لنا الجولة، اوعوا نخسر. خلي عمار ينفعك ابو الكبيالات. بنفعني عمار، بنفعني هو الرفاعي، بنفعوني، بنفعوني. جماعتين قوية عينها، قوية عينها، قبل شوي كانت عينها حمر، قوية عينها يا اخوان. قوية عينها، قوية عينها يا اخوان. عمار ارسل قفاز تعزيز، ممتاز، مية مية. لا. أوبا، بوسني بوسني يا عمار، بوسني يا اخوي، بوسني. كفو يا ياسر، كفو. بوسني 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 يا عمار، عمار بوسني، وقع، طبع لي هون، طبع لي هون، بوسني بوسني يا اخوي، بوسني. ايوه هيك، اوعوا يجحفلونا يا حارة، كلكم عارفين. ها، اوعوا يجحفلونا. ولك كفو كفو كفو. جحفلة هاي. كفو. فزت جحفلة. كفو. ولا لا ما دخل. لا جحفلة هاي اخر الجولة، جحفلة. لا مو جحفلة، صار له ساعة بضرب. ما لا لا. جحفلة جولتين. لا لا فوزتك مياس، لا تلفي عن الحق، لا تلفي عن الحق. فوزتك اجت. طب اسمع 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 اسمع. جحفلة جولتين، تعال. اسمع اسمع اسمع، انت فزت جولة وانا فزت جولة، الفاصلة. الفاصل هذا فاصل؟ هذا جولة فاصل؟ بجولة. لا الفاصلة جولة بجولة. هسه انت فزت جحفلة يا مياس، مش زينا احنا فزنا عادي. لا وانت من شوي لكن شو فزت؟ فزت عادي، احنا طناخة بنلعب. وهاد طناخة من اول الجولة عم يدعم. لا طناخة اخر 10 ثواني بدعمش، لانه اخر 10 ثواني جحفلة. لا هو من اول الجولة عم يدعم. طيب هسه فاصل؟ هاي الفاصلة. فاصل. والله لا احكمك حكم، والله ما ارحمك. اذا طلع لك يلا. والله ما ارحمك، هسه بتشوفي كيف رح هسه بتشوفي كيف رح ناخذ الجولة. بس طلع لك على الصداع. شو يا ميخائيل؟ على الصدام اجمعين. لا لا مو جحفلة، بعدين بعدين بال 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 شو اسمه بالجولات مسموح كل شيء، جحفلة مو جحفلة كله مسموح. يعني لو اللي عندك مجحفل واخذها كنت رح تقلي جحفلة؟ يا اخوان هاي جولة فاصلة، هاي جولة فاصلة، هاي فاصل فاصل، هاي جولة فاصل، يا جماعتي فاصل هذا. هذه جولة فاصل، okay؟ جحفلونا يا عمار، جحفلونا، هاي جولة فاصل. قلت لك خلي عمار ينفعك، قلت لك خلي عمار ينفعك، قلت لك. هسه بتشوفي كيف راح ينفعني، هسه بتشوفي كيف راح ينفعني. جولة فاصل عمار هاي، فاصل على الجولتين هذولاك. بدك تنفذ حكم ها؟ وانت بدك تسوي. وبعدين شوف انت اول مرة كان score ك 2000، انا هاي الجولة score ي 3 واشي. هسه score ي فوق ال 10000 راح يطلع، هسه بتشوف. ايه عشايت. هسه بتشوف، هسه بتشوف. هسه بتشوف. فاصل يا اخوان، الجولة هاي فاصل. اعطونا ال double، هاي فتح ال double. هاي فتح ال double، هاي فتح ال double. double شباب ال double. هاي فتح ال double، فتح ال double. اعطونا ال double اول شيء. ثلاث وردات. يلا ثلاثة ثلاثة. ثلاث وردات ولد حارتي، ثلاث وردات، ثلاث وردات، ثلاث وردات، بسرعة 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 بسرعة. ثلاث وردات. يا مأمون كفو. وردتين يلا شباب. جماعة هاي الجولة فاصل. هاي الجولة فاصل، كبسة على الشاشة. شدوا شباب شدوا. عمار يا غالي هاي ال double معنا، اجراءاتك. شباب ال double. اجراءاتك عمار، اجراءاتك، ال double معانا، اجراءاتك. صحي لي اياها من صحي لي اياها من كل احلامها. حاجتك ولا؟ احنا بس رح نقول لك ولا والله لا اخليك تحكي مع حالك هسه. فتح ال double، ال double معنا. فتح ال double، ال double معنا يا عمار. الله يسامحكم. الله بدي اخليك تحكي حاجتك ولا وشو بدك ولا ومع مين عم تحكي ولا براحتك. كفو كفو يا عمار كفو. ايوه خش عليه بالجيب اخوي، خش عليه بالجيب. هو على ال double، هو جاب على ال double. عادي 3000، 3000 double مش double، احنا قلنا عمي خش علي باللاند كروز يا غالي. اسمع بطحني على الكرسي الخلفي، ارميني في الدبه. ايوه هيك بدي اياه. بدي اخليك تحكي اسمعي ولا براحتك. يلا حاج تعيط ولو لسه لسه في دقيقة يا انا بدي اهايط، هو انا بس بدي اهايط والله، لا اهايط على الكوكب كله. هسه بفرجيكي. دير بالك يا عمار، عمار دير بالك بجحفلوا هدول، دير بالك، دير بالك بجحفلوا هدول، دير بالك. لا لا ما رح نجحفل خلاص، ما ضل عندي حدا. هسه بطل عندك حدا؟ ها اي خلص يا بدي هي والله لا صحيكي. ما عندي حدا. عمري انت الاولى. ال double معنا يا اخوان، ال double معانا، ال double معنا وامورنا طيبه. والله كفو عليك يا عمار. جماعة تضيفوا عمار، خش علينا بالراند روفر. عمار شكل الكمبيالات مقولهم اياها. اه يا عمي، جوز بنت خالي وحرين احنا، جوز بنت خالي وحرين احنا. ايوه. يلا هات لنشوف شو احكامك يا لسه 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 انا حكيت كلمه، ال score بده يطلع عن 10000. عيب. بحكي لك ما عندي حدا، هات احكامك. ايش هو؟ ما عندي حدا، هات احكامك. استسلمتي يعني؟ لا بس انا بدي اشوف شو احكامك. بسأل سؤال، استسلمتي ولا لا؟ لا. احنا فايزين اصلا. ديروا بالكم يجحفلونا، عمار رفاعي، ديروا بالكم يجحفلونا يا اخوان. ها؟ لك ابوي ما عندي حدا، ما عندي حدا. يعني الجحفله مرفوضه؟ لا مسموح كل شيء، بس عم بقول لك ما ديروا عندي بالكم حدا. يجحفلوا يا اخوان، ديروا بالكم يجحفلوا، ديروا بالكم على اخر ثانيه، على اخر ثانيه، حدا. على اخر ثانيه. لك ما عندي حدا، ما عندي حدا. ايوه بحب اتطمن. ما عندي الحكم حدا. الاول. يلا هات الحكم الاول. الحكم الاول، الحكم الاول، الحكم الاول. شايفه كل الصور اللي وراكي؟ كل الصور اللي وراكي من الشباك. شو من الشباك؟ ثاني. كبيهم من الشباك، كبيهم من الشباك. هاي إيه الثاني، خلصني الثاني. okay ماشي. الحكم الثاني، الثلاث فناجين اللي عندك من الشباك. لا كلهم من الشباك، غير الشباك. انا حاطط دقر الشباك. طيب ما عندي شباك، عندي باب. انا حاطط دقر الشباك. طيب أنا يلا بكره الثالث. الشباك. الثالث. ايش هو؟ ثالث. لابسه حجاب تحت الحطه؟ ايه. يلا الحطه من الشباك. الرابع. فيش رابع، هم ثلاثه. إيه، كله يشطب حكم الشباك، واحد بس من الشباك، اختار واحد منهم. طب ماشي، طب ماشي ماشي ماشي. الحكم الاول. ايه. الحكم الاول. ايه. الورق هذا كله ينكب من الشباك. الثاني. الحكم الثاني، الثلاث فناجين تكسروا في الحمام. إيه، نفس اللي شو اسمه ما غيرت. طيب غيرت. الحكم الثالث، تجيبي كل الخضره النيه اللي عندك تاكليها على ال live. ما عندي غير بطاطا. جيبي البطاطا يلا. طيب، جيبيها بقشرها. افتح جولة الثالث. بقشرها. شلون بقشرها؟ بدها تتاكل كلها تراب. دبري حالك، اغسليها وكليها بقشرها يلا. يا اخوان دوروا لي، دوروا لي على عروسه لعمار بركات، بدنا نجوزه خلص. دوروا لي على عروسه للزلمه. ومنا الطيبة. ومرة في حينا زرنا فيل صغير بلطف قال لنا والله يا زلمة ما بيصير. عن جد ياي، عن جد ياي. كبسوا على الشاشة، كبسوا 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 على الشاشة، كبسوا على الشاشة يا جماعة، كبسوا كبسوا على الشاشة، الكل يكبس على الشاشة، كبسوا. كبسوا كبسوا على الشاشة، كبسوا. مبروك عليك اللانش. كبسوا على الشاشة ولاد حارتي، كبسوا كبسوا، وقعوا لي امها للشاشة تكبس. شباب جولة. كبسوا على الشاشة، خليكي بالبطاطا انت. والله العظيم إذا بتعرف المشكلة الدنيا عياد، بكرة إذا ما بلاقي مشفى تلمني إذا صارت لي شيء. كوبرا منور، منورة كوبرا، كوبرا الحكم على 2000. أشوف البطاطا، أشوفها أشوفها. احنا قلنا لك بقشرها، بتاكليها بقشرها. هذا شو هذا؟ هذا شو؟ اشوف زعانف هدول. okay يلا كلي وانت بخير يا كوبرا. يلا كل البطاطا بقشرها يلا. شو هذا اللي شو هذا اللي تحت؟ ملح. لا ما تاكلي بملح، زي ما هي كليها. مش انا بلا. ماليش دخل، كليها زي ما هي. يلا كل البطاطا بقشرها، ايوه هيك بدي اياكي. يلا كلي، عضي عضي بطاطا. الحكم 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 على 2000 يا كوبرا، الحكم على 2000 يا غالي. طعمناها بطاطا بقشرها مبدئيا. يلا الحكمة الجاية بندورة. لا. الحكم الجاي خليكي تنزل تجيبي جرجير من السوق وتيجي. ما عنا. بتدبري حالك. يلا كلي. يلا كلي. لا زي الارانب قاعدة بتقرمش، سامعين صوت القرمشه؟ طب حاي نص البطاطاية. لا كاملة كليها كلها. يلا كاملة كليها كاملة. جماعتي الحكم على 2000، ديروا بالكم بجحفلوا عندها. يلا كلي. احلى كوبرا، ولك حبيبي يا كوبرا، ولك انت ابن حارتي كوبرا، انت ابن حارتي. مرة في حي احلى كوبرا. جماعة تضيفوا كوبرا، ضيفوا لي اياها، هذا الكوبرا ضيفوا لي اياه. ماشي. كفو عليك يا كوبرا، يسعد دينك ولك زلمة. جماعة تضيفوا الكوبرا. يلا اكلتيها كاملة؟ مش لازم حد يضيف، مش عارف كيف بدي احذف اللي عندي. ليش يا كوبرا؟ اكلتيها البطاطا؟ ايه. ممتاز، صحة وعافية. شو بتاكل؟ بتحلي قاعدة ببصل؟ يا اخوان اكلت حبة البطاطا بتحلي بتوم قاعدة. طيب يلا كلي. كراز. هسه راح افرجيك الاحكام السلخ. لا انا قلت لك انا في احكام ما بنفذها. لا احنا قلنا لك انك تبيني حالك، لا احنا متفقين على هاي، بس اي اشي تاني بدك تسوي. ايه بس كمان يعني اشياء هدر نعمه كذا كمان لا حرام ما بتجوز. لا لا ما في هدر نعمه، لا ما في هدر نعمه. ايه لا. الله شو مالك يا نور؟ شو مالك يا نور؟ ايش؟ اكلت حبة البطاطا بتحلي براس زهرة. هاي الحلويات عندها. جماعة ديروا بالكم يجحفلونا. كوبرا كوبرا ديروا بالكم بجحفلوا. ديروا بالكم. ممتاز. هاي ايش؟ هاي فزنا كمان جولة. طيب انا عندي فكرة لحكم. اتفضلي اشوف. اكل كرزات بقلوبهم. لا. الحكم الاول. يلا. تمسك الورق اللي وراك كله وتزتيه من الشمال. والله ما رح دافع حقه، دم قلبي يروح كبلك يا خير ان شاء الله. انا فايز وبنلعب احكام، انا لو انحكمت بسوي. احكام ايه بس مو لدرجة اني اخرب الحيط. لا يا عمي انا لو محكوم بسوي. انا لو محكوم بسوي. الثاني. انا بحكي لك ثلاث احكام وانت بتختاري واحد. الثاني. okay. الحكم الاول، الورق اللي وراك هذا كله تمسكيه وتزتيه من الشباك. الثاني. الحكم الثاني، الفناجين الثلاثة اللي عندك يتكسروا في الحمام. عم يشربوا باثنين قهوة ما ضل غير. خذيهم لا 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 لا، الثلاث فناجين حتى تحكي له هات القهوة معلش بعدين تشرب قهوة وتاخذ الفنجان منه تروح على الحمام تكسر الفنجان. تمام. الحكم الثالث، الحكم الثالث، عندك شامبو؟ احكي الصح بالله عليك ما تكذبي. عندك شامبو؟ طيب بتكب الشامبو بارض المطبخ كاملة هيك على ارض المطبخ، على ارض المطبخ. لا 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 لا، عيني حق هذيك الحسبة والله قد حوتين. لا مرفوض. شو؟ بعدين ما راح اخذ الكاميرا على المطبخ، مليان جلي. مرة معفشك وطلعت مرة معف، بينتها حقيقتها يا اخوان، بينتها حقيقتها. طب اسمعي، ملان جلي ملان جلي. ايه. الجلي ستانلس ولا قزاز؟ هيك وهيك. طب كل الستانلس ينزت على الارض. يا اخي ليش انت يعني شو انا حكمت، اسمعي اسمعي، انا حكمت ثلاث احكام. اعطيني رابع. لا لا اعطيني رابع. الحكم الرابع؟ ايه. دقيقة دقيقة يا كوبرا، دقيقة دقيقة يا كوبرا. الحكم الرابع؟ طيب بتجيبي ورقة، ورقة واضحة، ورقة بيضاء، ها؟ إيه؟ تكتبي عليها تحية للزومبي وجماعته وتحية للكوبرا، وبتعلقيها عندك هون، ها؟ وبكرة نطلع معاكي قسط بتنزليها. ايه وكيف تلزق؟ دبري حالك، تتفي على الحيط وتلزقيها بحبة علكة، تلزقيها، دبري حالك. طب شو رأيك فنجان واحد بكسره؟ اثنين، اقل من اثنين لا. واحد. اثنين. طب فنجان وصحن، صحن كبير. طيب. يلا خدينا معاكي. لك رح جيب ولا هون شو خدينا معاكي؟ طب بدنا نسمع صوته وبتفرتك في الارض. يا بس بدي اجيبه من المطبخ. يلا جيبيه. اطرحوش فيك ولا كوبرا زلمة، بدنا نكسر فناجين، بدنا نكسر لها الدار. كوبرا كوبرا بدنا، تعال ولا سوسة، ولا سوسة يا مشكلجية، تعال ولا سوسة. منيح اني شفتك. وين طاقيتي ونظاراتي يا سوسة؟ وين طاقيتي ونظاراتي يا سوسة يا نصابة؟ يلا هات طاقيتي ونظاراتي. جماعة جيبوا لنا ال target هذا، 20 فنجان نسكافيه. جيبوا لنا يا ال target هذا يا اخوان، خلينا نغيره. ايش؟ بصير صحنين بدل فنجان وصحن؟ مش سامع. بحكي لك بصير صحنين؟ اشوف الصحنين، اشوفهم اشوفهم. صحنين؟ هلا اشكفوا عليك يا كوبرا. صحنين بدل شو اسمه؟ بس بدي اسمع صوته وهو بفقع في الارض. بدي فرجيك اياه، بدي اشلفه من البرندة. يلا لفي التليفون، لفي لفي، يلا لفي. استنى بس افتح الباب. يلا احلى سوسة، كفو يسعد دينك يا كوبرا، جبت لنا ال target يا غالي. يلا افتح جولة تنفيذ. يلا تعال هاي جولة. يسعد دينك يا كوبرا، والله انك كفو ولك زلمتي انت. احط target، احط target فتش العيد. دقيقة يا دقيقة يا مياس، دقيقة دقيقة بدي احط target فتش العيد، دقيقة. وين فتش العيد؟ سمعت صوت حوت، انا كأني سمعت صوت حوت. دقيقة دقيقة، مين اللي زت الحوت؟ مين اللي زت الحوت؟ كفو يسعد دينك يا كوبرا. ولا كفو. يلا يسعد دينك. يلا زتيهم زتيهم زتيهم. هذا اول واحد. يا شفته؟ وقع على السيارة. والله كسر، اقسم بالله اذا اجت البلدية ولمتني بيكون من وراك. هذا يلا يلا الثاني. زت الثاني، يلا يلا الثاني اشوفه. وقع على السيارات. ولا كفو يسعد دينك يا كوبرا. ولك يسعد دينك. ما انكسر، بدي ارجع اجيبه. شو اللي ترجع تجيبيه؟ تعالي اقعدي هون. ولا يسعد دينك يا كوبرا. ولا امسك امسك كوبرا، كوبرا امسك امسك يا كوبرا. ايه عم يعيطوا علي. ايه استنى. ايش وقع التلفون وقعنا احنا على الشارع كمان؟ لا عم يعيطوا علي، ليش عم تشلف لتحت؟ شكيتك لواحد احد تعلقني مع البلدية؟ يا اخوان الصحن، يا اخوان الجيران طلعوا لها. شو؟ لا طلع لي security صار يعيط علي. انبسط انبسط. كل عام وانت بخير يا كوبرا، يسعد دينك اخوي. كل عام وانت بخير يا غالي، يسعد دينك يا حبيبي. والله انك كفو، كفو عليك. جماعتي في هون target فتش العيد، شايفينه؟ هيو هيو فوق، هيو هون target فتش العيد، هذا بدنا اياه يا اخوان، بدنا target فتش العيد يا حارة، بدنا target فتش العيد. بمون عليكم انتم حبايب قلبي، بدي اياه. اسألها هي ساكنة في التعاون؟ ما بعرف شو التعاون هاي. ايه ايه هاي منطقة بالشارع. انت وين عايشة؟ بالشارع بالتعاون. وين التعاون هاي؟ بأي بلد؟ مش فاهم. الامارات. انت في الامارات؟ ان شاء الله ابعادك بكره راح يكون على اللي انت عملتيه هذا. على ان شاء الله ايدك. بكره، ان شاء الله بكره ابعاد انت على الصحنين اللي زتتيهم. على ايدك ان شاء الله. يا اخوان تخيلوا الصحن وقع على راس واحد فتحه. لا.